الرحمن الرحيم. أحمدك ربي على نعمة الإيمان بك وشرف الإسلام لك، وأصلي وأسلم على سيد خلقك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. وقلنا أن الاستحياء بالنسبة لله لا يجب أن يفهم على أنه التغير والانكسار الذي يعتري المرء قسرا عند خوف ما يعاب أو يذم عليه، لأن التغير إنما هو من صنعة الأحداث، ولكن الله يغير ولا يتغير ولا ينفعل. وإذن فالمراد لا يستحي أي لا يترك ضرب المثل، وإنما قال ذلك لأنهم قالوا: أما يستحي رب محمد أن يضرب المثل بالبعوض والذباب والعنكبوت؟ فقال الله ردا على كلامهم: إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا. وقلنا إن الحق سبحانه وتعالى حينما يضرب الأمثال للناس ليبين لهم الشيء الغامض عليهم بالشيء المحس أمامهم، فيشبه الشيء المجهول بشيء معلوم ليستقر في أذهان السامعين. في استقبال كل شيء عن الله يستقبله المؤمن بنفس ويستقبله الكافر بنفس. كل يستقبل ما يأتي من عند الله بطاقة الإيمان أو طاقة الكفر فيه. فالذي يؤمن بالله يرتب كل ما يبلغه عن الله نتيجة للإيمان بالله. فما دام قد آمن بالله ربا خالقا قادرا حكيما وارتضى أن يعتقد كل ذلك فيه، يبقى إن ناقشه في شيء يصدر عنه كأنه رجع في أصل القضية الإيمانية. أنت آمنت بأنه إله وبأنه قادر وبأنه حكيم وبأنه عليم، حين تستقبل منه شيئا لا بد أن تستقبله برصيد من حيثيات الإيمان التي آمنت بها. فإن عزلت الشيء الذي يبلغك عنه لتبحثه بحثا جديدا فاعلم أنك رجعت في قضية الإيمان بالله. ولذلك حين يكلف الله عباده لا يقول: يا أيها الناس أكلفكم بكذا، وإنما كلف من آمن به. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم، يعني يا من آمنت بي إلها ووثقت بي قادرا عالما حكيما مأمونا على صنعته وهو الخلق، أنا أكلفك بكذا وكذا وكذا. لا يصح بعد ذلك أن تناقش التكليف من جديد، لأنك لو ناقشت التكليف من جديد فكأنك رجعت في أصل القضية الإيمانية الأولى. يبقى حيثية كل أمر تكليفي تستقبله عن الله هو الإيمان به. والإيمان بالشيء يقتضي تصديق كل ما يصل إليك عن طريقه. مثلا نضرب مثلا في الرسول صلى الله عليه وسلم حينما حدث القوم أنه أسري به، التقفوها منه وأرادوا أن يزلزلوا بها إيمان أبي بكر، فقالوا له: إن صاحبك يدعي أنه أتى الليلة بيت المقدس، وهم يظنون أن أبا بكر سينخلع من هذا الخبر. فماذا قال أبو بكر؟ قال: إن كان قال فقد صدق.
إيمانه به كرسول انتهت المسألة. أصدقه في الخبر يأتيه من السماء ولا أصدقه في أنه انتقل إلى بيت المقدس؟ مسألة يعني يبقى رد سهمهم إلى إيه؟ إلى نحوره. وأعطانا قضية صديقية. قضية صديقية، ما دام الذي آمنت به إلها قال أو آمنت به رسول بلغ، يبقى خلاص انتهت المسألة. يبقى عقلي استعملته في القمة الأولى في أنني آمنت به كإله وآمنت بالمبلغ عنه كرسول، وبعد ذلك أمنته على أن يبلغني ما يريد. خزيمة بن ثابت رسول الله صلى الله عليه وسلم اقترض مالا من واحد، وبعد ذلك أدى رسول الله ذلك المال بينه وبين الدائن، ما كانش حد موجود. فلما طال العهد قال الدائن أذهب إلى رسول الله فأطلب منه الدين لعله نسي. فقال رسول الله له إنني أعطيتك الدين، يعني أنا أديت. فقال ما أديت؟ قال بل أديت. من الذي كان هناك؟ خزيمة. قال له نعم أداك وأنا رأيته. ما كانش موجود. وبعدين بعد الراجل ما انتهى وأفحم بالشهادة، رسول الله قال يا خزيمة ما كان معي أحد أبدا حينما أديت هذا الدين. قال يا رسول الله أصدقك في كل ما جئت به ثم أكذبك في كذا درهم؟ مسألة مش معقولة ولا واردة أبدا. فانظروا إلى فقه الإيمان وفقه الاجتهاد. سر به رسول الله لأنه أحسن الاجتهاد. قال أنا أصدقك في كل ما جئت وأكذبك في كذا درهم. ده تبقى مش مسألة دي، يعني كانت حكاية كده تبقى قيمة كبيرة قوي. انظروا إلى هذه وانظروا إلى صلتها بجمع القرآن. حينما رؤي أن يجمع القرآن من صدور الصحابة كحافظين ومن سطور الكتب كمنسوخ فيها، كان المتولي هذه العمل لا يكتب الآية إلا إذا رآها مكتوبة وشهد بأسماء. بعد ذلك وجد آية مكتوبة وشهد بها واحد، اللي هو مين؟ خزيمة. أم لما ما يكتبهاش لأن المذهب بتاعه في إنه لازم يشهد بها مين؟ اثنين وده واحد. أم تذكر أن خزيمة حينما قال لرسول الله أصدقك في كل ما جئت به ثم أكذبك في كذا درهم، حينما قال له الرسول ردا على تكريم اجتهاده وفقه من شهد له خزيمة فحسبه. يبقى خزيمة أصبح نصابا في الشهادة. قال إذا ده يكفي عن الاثنين، لأن النبي قال من شهد له خزيمة فحسبه. فكأنها كانت هناك لتخدم قضيتنا هنا. دي المسألة اللي بيستقبل بها المؤمن، لأن الاستقبال ده بقضية الإيمان ما تناقشش المسائل بقى، وإلا تبقى رجعت في القضية الأصيلة. ولذلك أنا أقول دائما للذين يحاولون أن يوجدوا لكل أمر تعبدي حكمة، أقول له حم حول الحكمة ما شئت، ولكن لا تدعي أن تلك هي الحكمة. فحكمة الله كمال، والكمال عند الله لا يتناهى، فحكمه لا تتناهى واستنباطك يتناهى. والحكمة في كل تكليف أمر الله به. انت بتعمل دي ليه؟ لأن ربنا قال لي اعملها. هو قال لي اعملها ليه؟ ما هي الشغلة أنا بقى. هي علة الأمر عند المأمور به أم عند الآمر؟ هل يعلم الطفل الحكمة في جرعة الدواء المرة حينما نسقيه هذه الجرعة؟ إنما الذي أمر بها وسقاه هو الذي يعلمها. فإذا ما نضج عقله بعد ذلك لعله يعرفها. وأنا قلت علشان نريح نفسنا إن الإنسان أعز شيء عليه صحته.
لما يمرض بيشغل عقله. في ماذا؟ لماذا يشتغل عقله؟ يقول انا بمرض، ايه اللي ظاهر المرض عندي؟ والله انا اذا اكلت تعبت. طيب يبقى حددنا ان المرض في الجهاز الهضمي. طب مين اللي هو طبيب باطني ومتخصص في حته؟ يقول لك فلان ده متخرج من كذا وله سوابق كذا. ادي عمليه العقل بتاعي وبتاع احبابي اللي قاعدين وياي. فاذا ما انتهينا الى الطبيب ذهبت اليه وقعد يكشف علي ويشخص المرض وامسك بقلمه ليكتب لي وصفه الايه؟ الدواء. انا لا امسك قلمه لاقول له لا تكتب لي دواء حتى تقول لي حكمته. ليه؟ لانه يقول لي طب روح 7 سنين في كليه الطب وبعدين يبقى تعنقشني. امال بتعمل ايه؟ انت عقلك انتهى الى ان ذلك هو الطبيب، ثم بعد ان ذهبت الى الطبيب استمعت له فقط، واللي يقول لك عليه تنفذه. لما يجي انسان يعودك وانت مريض ويقول لك لماذا تشرب هذا الدواء، أأنت تدخل معه في متاهة تعادلية كيماوية ولا بتقول له والله ده الطبيب كتبه لي؟ كذلك انت بتصوم ليه؟ لان ربنا قال لي صوم. بتصلي ليه؟ لان ربنا قال لي صلي. اوعى تعلق الحكم على علته. فقلت الذي يصوم لان الصوم يشفيه من مرضه فصومه ليس عباده. لان برضه لما يجيني يهودي ولا مجوسي ويقول لي صوم علشان ما كنتش هتصوم هتموت، انا هصوم ولا ما صومش؟ انا صمت ايمانا به ولا ايمانا بالامر؟ والاصل في المؤمن ان يقبل من الله الامر دون ان يعلم عله الامر. هو ده الايمان. فهنا بقى التعليق بقى بتاعنا: ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذين امنوا، ادي الاستقبال بقى، فيعلمون انه الحق من ربهم. خلاص ما دام قال كده هو يضرب المثل ده يبقى له حق فيه. قد افهموا وقد لا افهم. ولذلك بعض الناس اللي كانوا على غير دين كانوا يجادلون كثيرا من المؤمنين في قضايا دينهم. يقول له اتدعون، المجوسي بيقول له لمسلم في بغداد، يقول له اتدعون انكم اذا ذهبتم الى الجنه كل ما تاخذوا حاجه ما تنقص اللي في الجنه، كل شيء يؤخذ منه ينقص. جاب قضيه، جاب ايه؟ كل شيء تاخذ منه ينقص. مفهوم؟ اولا دي غباء في اطلاق العباره، غباء في اطلاق العباره، انما دي استغفال، بده يستغفل فيه يعني وقت كده، لان في شيء اخذ منه فما ينقص يزيد. طب لما اقعد احفر حفره كل ما اخذ منها ايه؟ بتزيد الحفره، مش كده ولا لا؟ طيب عمل اللي بيكلمه كان واعي، قال له ارايت لو انك اشعلت سراجك، مصباح يعني، ثم جاء اهل بغداد جميعا فاشعلوا سروجهم من سراجك، اينقص من ضوء سراجك شيء؟ دي تنوير الحقيقه. سكت. قال وتدعون انكم تاكلون في الجنه ولا تتغوطون. هو عايز يعملها على مقياس ايه؟ مقياس الدنيا. قال له وماذا في هذا من العجب؟ الجنين في بطن امه ينمو او لا ينمو؟ ينمو. وهل ينمو الا اذا تغذى؟ ده النمو والزياده معناها ان ما يدخله من الغذاء اقل مما يخرجه من الفضلات، ولذلك يظل الانسان ينمو ما دام الغذاء اللي بيدخله اقل مما يخرج منه. لما يكبر بقى ويسن يبتدي اللي يخرج منه اكثر من اللي ايه؟ قال له الجنين بيزيد وبينمو ولا ما بينموش؟ قال له طب بينمو ازاي؟ مش بيتغذى؟ قال له طب ما هو تغذى ولم يتغوط، لو تغوط في بطن امه لاحترق في مشيمته. ده نوع من التنوير، بس تقريب الايه؟ تقريب الامثال. لان المؤمن استقبل الكلام عن الله واستقبل الكلام عن صدق المبلغ لله بانه حق. هو لا يريد ان يطمئن نفسه على ذلك لان كافيه ان يقوله الله، وانما يريد ان يرد على من يريد ان يزلزل عقيدته فيما نقل عليه من عنه الرسول
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق، هو حق في إجماله. طريقة كونه حق ده أنا مش مكلف به، يكفيني أن أقول إن الله قاله، لأن الصديق قال كده، إن كان قال فقد صدق، انتهت المسألة. وأنا ما أمنتش بيها علشان كل قضية من القضايا أناقش فيها، وإلا فإذا كنت هناقشه في القضية في كل قضية يبقى أنا ما أمنتش بيه، أنا أمنت بالقضية بقى وعايز لكل قضية تعليل. إذا فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، والحق كده جاء من رب، ومعنى كلمة رب دي هو المتولي تربيتك، هو السيد عليك، يبقى مش هيغشني، لأن ما دام رب مربي. شوفوا بقى ولله المثل الأعلى عشان تفهم مدلول الكلمة رب. انظروا إلى الإنسان مع أبنائه، مع أنه لم يخلقهم، هو بس السبب في الوجود، ويقعد قال يا رب فيهم، والأم تتحمل المشقات مش كده بطاقة الحنان، والأب يجوع ويشبعهم ويتعرى ويكسيهم. الله، دي ليه؟ عشان ايه؟ ده ما خلقوش. الله إذا كان الذي لم يخلق وهو سبب فقط بيعتني بمن يربي هذه العناية ويتعب هذا التعب، ويقذف الله في قلبه طاقة من الايه؟ من الحب ومن الحنان ومن العاطفة على قدر حاجة المربى. ولذلك لما سئلت العربية أي بنيك أحب إليك؟ قالت الصغير حتى يكبر، لأنه إيه؟ لسه فيك. شوف القدر، والمريض حتى، والغائب حتى يعود. يبقى إذا كان ذلك والأب والأم لم يخلقها، وإنما كان سببا فقط في وجودي، فأحباني هذا الحب وعطف علي هذا الإيه؟ العطف، وتعبا لأرتاح وشقيا لأسعد. ولذلك ربنا بيقول إيه بقى؟ يقول يا ابن آدم أنا لك محب فبحقي عليك كن لي محبا. يعني بيعاملك معاملة مين؟ عاملة المحب، وبعد ذلك لا يتغير عليك بمجرد المعصية، ولكن يفتح إليك باب التوبة. زي الابن زي الأب ما ابنه إيه؟ يقسو عليه كده، وبعدين يعني لما الواد كده يقول للواحد تعالى اصلحنا على الولا، هات الواد في ايدك كده واسترضاني ومش عارف ايه، او ربنا يقول الله افرح بتوبة عبده المؤمن من احدكم وقع على بعيره وقد اضله في فلاه. بعيره اللي هو له انفلت منه شرد، وبعدين لقى البعير. ربنا يفرح بتوبة عبده ورجوعه الى ربه زي ليه؟ لانه صنعته، انه صنعته، وما دام صنعته وهو اللي خلقه. ولذلك انا قلت لكم مره ان الكون ضج من ابن ادم، لان الكون كله عابد، الكون كله مسبح، الكون كله ساجد، كله ماشي في نظام. المختل في الكون ايه؟ المختل في الكون المسائل التي لابن ادم اختيار فيها، والمسائل التي لا اختيار لابن آدم فيها ولا عمل له مستقيمة غاية الاستقامة. يبقى اختياره هو اللي ايه؟ هو اللي بيفسد الدنيا. فالكون كله بيؤدي مهمته. أنا قلت مرة، هل قالت الشمس مرة أنا لن أطلع اليوم على ابن آدم؟ هل الريح قالت أنا مش هحب وأجيب له هاوي؟ هل الحمار لما جيت تركبه أو تشيلي له سباخ قال لك لا انا مش شايله؟ مفيش حاجه سخرت لك وامتنعت ابدا، ذللت لك كده. امال ايه الحكايه؟ الخيبه جايه في اختيارك انت، واختيارك غير محروس بمنهج الله. لو انك اخذت اختيارك بمنهج الله لحرست هذا الاختيار من ان يضل او ايه؟ او ان يزل. يوم الانسان الكون بقى زعلان من ابن ادم. انا قلت لكم ان السماء قالت ايه؟ يا ربي اذن لي ان اسقط ايه؟ كسفا على ابن آدم فقد طعم خيرك ومنع شكرك. طيب والأرض قالت له يا ربي إذن لي أن أخسف بابن آدم
طعم خيرك وايه ومنع شكر. الجبال قالت له اسقط على ابن ادم فقد طعم خيرك ومنع شكرك. ماذا قال الرب؟ قال لو خلقتموه لرحمتموه. لو خلقتموه لرحمتموه. اتركوني وعبادي فإن تابوا إلي فأنا حبيبهم وإن لم يتوبوا فأنا طبيبهم. هذا هو الرب. يبقى المؤمن ساعتها يستقبله عن الله يعلم أن كل ما يستقبله عن الله حق، والقدر المراد من الإنسان في استقباله عن الله أن يعلم أنه حق، إنما كيفية أنه حق إيه مش ضروري تعرفه. ليه؟ لأنك لو عرفت كل شيء بعلته لما كان لإيمانك معنى. إيمانك ما يبقاش له معنى ما دام كل حاجة عرفت علته. أنا جيت لواحد قلت له أنا عايز الليلة دي تروح اسكندرية، قال لي لمد، قال لي ليه؟ قال لي أنا ما أقدرش. أقول له لأن فلانا الذي سيقضي لك مسألتك سيسافر غدا صباحا على الباقرة إلى المكان الفلاني وسيغيب شهرين وتتعطل مسألتك شهرين. يوم يربع على مين؟ وواحد تاني جيت قلت له روح اسكندريه، قال لي حاضر. ليه؟ قلت له اعمل كذا وكذا وكذا، فراح بدون ان يسالني عن عله المروح. يبقى الذي ذهب اولا للعله والذي ذهب ثانيا للامر ايهما مؤمن بالامر؟ تاني. انما لو كان كل واحد هيامن بحاجه كده يبقى انتهت المساله بقى. اي واحد يقول خلاص تبقى انتهت، يبقى ما فيش الايمان. اذا ولذلك التنصيص على الإيمان يأتي أولا الإيمان بالغيب، بالشيء اللي غايب عنك، لأنك لا تؤمن بما غاب عنك إلا لثقتك بأن الذي قاله حق. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. الاستقبال الثاني وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا؟ ايه يعني المثل اللي هو جايبه دي؟ ايه الشيء اللي مش عارف؟ يبقى عمال يعمل ايه؟ نقول له يا اخي شوف ازاي، اكن زي ما قلنا زمان افرقوا دائما بين الفاعل والقابل. الفاعل والقابل افرقوا دائما بينهما، اوعوا تنسوا دي ابدا وساظل اكررها لتستقر في اذهانكم. تقول مثلا القرآن ده مش من عند الله، امال ليه ده مثلا بيسمعه وبعدين يقعد يمشي ويسخر وده يسمعه مثلا ويبكي وده يسمعه؟ قال لك لأن فيه فرق بين فعل يفعل وقابل يقبل. الفعل يبقى واحد إنما القابل مختلف. وأنا كنت ضربت في حلقة برضو مثل لهذا، قلت أنت مثلا في الشتاء تخرج من بيتك صباحا وبعدين تبقى أطرفك بردانة، تقوم تعمل ايه؟ تنفخه فيه. بتنفخ فيها عشان ايه؟ تدفى شويه، يعني عشان تنقل لها ايه؟ دفء وحراره. طيب ولما تيجي تشرب كوبايه الشاي بتنفخ فيها عشان ايه؟ الله، عشان تبرد. يبقى ما دام بتنفخ في دي عشان تسخن وتنفخ في دي علشان تبرد، الفاعل واحد ويأتي للشيء وضده، لأن القابل مختلف. القابل مختلف. فأنت حين تنفخ نفسك حار بالنسبة لأطارفك الباردة، فيعمل استطراق حراري، شوية حرارة من هنا يروحوا للبرودة تتعدل. ولكن الشاي أحر من نفسك، فنفسك الحار بالنسبة ليدك بارد بالنسبة لسخونة الشاي. ثم لما تديله يتعدل ايه شوية. والفاعل ايه؟ والفاعل واحد والقابل مختلف. اهو دي ومنهم من يستمع اليك، ساعة ما تقول ايه؟ القرآن. ومنهم من يستمع اليك حتى اذا خرجوا من عندك قالوا للذين اوتوا العلم ماذا قال آنفا؟ ايه اللي قاله يعني؟ قل
هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى. يبقى القرآن واحد ولا لا؟ قائل واحد ولا لا؟ إنما القابل مختلف. ما دام القابل مختلف، فكذلك في استقبال كل الغيبيات واستقبال كل الأشياء التي يقف فيها العقل، المؤمن يستقبلها على أنها حق من حق، فهمها أو لم يفهمها. ولذلك قلنا في أول حلقاتنا أن ذلك هو السبب في وجود المتشابه في القرآن. المتشابه جاي ليه في القرآن؟ القرآن جاي علشان يبين لنا أحكام. أم قال لك ايوه، اهو المتشابه جاي في القرآن عشان يديني معايير الإيمان. منه آيات ايه؟ محكمات هن أم الكتاب. الأمر الذي يتعلق بحكم مطلوب منك إن فعلته أثبت وإن لم تفعله عوقبت واضح تمام الوضوح. والأمر الذي يتعلق بكونيات قد تضيق بها عقول معاصرة ثم تأتي لتشرح في عقول معاصرة أخرى، يأتي بها الله إيه؟ ويأتي للعقل بأشياء عشان إيمانه. عشان إيه؟ إيمانه. منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين آمنوا، فأما الذين إيه؟ لا منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. يعودوا الفتنة. وما يعلم تأويله إلا الله. إن قلت والراسخون في العلم يعلموه، طب نقول نتيجة علمهم إيه؟ والراسخون في العلم يقولون آمنا به. إحنا آمنا به وإن لم نفهم حاجة. كل من عند الإيه؟ يعني محكمه من عند الله ومتشابهه من عند الله، الاثنين. وقلت لكم أن السبب أن العقل وسيلة إدراك، مش كده؟ والعين والأذن، فهل للعين أن تدرك كل شيء أم لها حدود تدرك عندها؟ وللأذن حدود تسمع عندها، بحيث إذا ابتعد الصوت ما عادش تيجي الذبذبة ما اسمعش. طب إيش معنى للسمع حد وللعين حد وتريد أن لا يجعل للعقل حد؟ يبقى العقل له إيه؟ حد برضه يفهم عنه. ولذلك النبي قال ما عرفتم من محكمه فاعملوا به وما عرفتم من متشابهه فآمنوا به. يبقى علة المتشابه إيه؟ إننا نؤمن به، ودي المحك.